عم ربي 8 أطفال أنا، ويعني بحير إيش بدي أعمل لهم عشاء وطعميهم. بابا الحلو، بابا الحلو. ما عندي حدا، لا أب ولا أخ ولا ولد ولا جوز ولا شيء، إلا حضرة رب العالمين واللي عم يتحسن علينا. وأنا بحير يعني إني بدي أقدم المصروف، بدي أروح على المدرسة، بدن خرجية، بدن أكل، بدن دفاتر، بدن أقلام، ما معي، ما بينوجد معي أنا بقدم لهم. بقى يا من الدين من الدكان، إذا الله شحقها هيك حن عينا دفعنا، إذا ما بيضلوا من دون شيء. من أيام القدمة الله يخلي لي إياهم هيك، ويعني والله يخليني فوق رؤوسهم لحتى هيك بشوفهم قبال عيني.